اكو موضوع كلش مهم نريد نسولف به ما دام احنا بايام الاعياد ومر علينا عيد الاضحى المبارك. الشباب اللي يرقصون بالزوراء او في اي منطقة بها ترفيه، اي مكان به ترفيه. الناس يسموهم المان ويسموهم ايرلنديين. يا اخي شعندكم وياهم؟ موضوع جدي هسه، مو دا حشش حتى ادخل غير دخله، لا. موضوع واضح، شاب جاي لابس لبس عاجبه، صابغ شعره بالطريقة اللي عاجبته، ودي يرقص ويتونس. وين المشكلة بالموضوع؟ هذه ظاهره موجودة بكل العالم، تروح باوروبا، تروح بامريكا، باي مكان راح تلقى شباب يتجمعون بيناتهم مناسبة بدون مناسبة ويرقصون. ذول الشباب في بعض الاحيان لما واحد من عندهم يروح يصير ويا داعش او يصير بالميليشيات، راح تيجي تقول لك شبابنا خربوا، شوف شلون ذولا ما حد لقاهم يحتويهم. هو يريد يفرح، يريد يتونس، ما مأثر عليك بشيء. اذا انت ضايقك، ضايق عائلتك، اكو شرطه، تروح تقول للشرطة هذا ضايقني، يسحلوه. اذا انت شايفه بهالمكان هذا هو متجمع ويا اصدقائك وبيهم ناس يرقصون حلو بطريقة حلوة، يعني اذا هم قاعدين هنا دا يرقصون ابتعد عنهم، روح مكان ثاني. اذا تشوف انه الموضوع هذا مأثر عليك روح مكان ثاني. يا اخي هذه الاتهامات اللا اخلاقية لهم بانهم مشكلة اخلاقية، لا هو ما مأثر عليك، هو دا يرقص وصابغ شعره، تلقيه هذا سنة كاملة هو يشتغل عماله مثلا، وهاي ال5 6 ايام اللي مرت عليه هو جاي يريد يتونس، ما دام ما مأثر عليك فانت ما عندك اي حق عليه. يا هيلدا يا هيلدا ويا ذا الفرح يا ناس، يا هيلدا يا هيلدا يا هيلدا ويا ذا الفرح يا ناس، يا هيلدا يا هيلدا يا ذا الفرح يا ناس، يا هيلدا. لا لا أستاذ، بعد مرة. سيل يا هيلدا سيل يا هيلدا ويا ذا الفرح يا ناس، سيل يا هيلدا ويا ذا الفرح يا ناس، سيل يا هيلدا ويا ذا الفرح يا ناس. الميت مدري باليمشي جنات، والله صحيح. الميت مدري باليمشي جنات، وحقها هاي لو بس ويا العلاج. سيل يا هيلدا سيل يا هيلدا ويا ذا الفرح يا ناس، سيل يا شالته 9 شهور، شالها مرة، مدار شالها من الباب طلعها برا. سيل يا بس اقدم الفقرة ونرجع نرقص براحتنا. انت ترى بقى اقول لك شغله، كل بالكواليس عاجبهم يرقصون. okay إيه، فتفضلوا تفضلوا. سيل يا هيلدا.